سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الارض وملء ما شئت من شيء بعد. اهل الثناء والمجد حق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. جل ثناؤك وعز جارك ولا اله غيرك. سبحان الله والحمد لله والله اكبر. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم انا نسالك خير المساله وخير الدعاء وخير الثواب وخير العمل وخير النجاح وخير الحياه وخير الممات. ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. اللهم انا ظلمنا انفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لنا مغفره من عندك وارحمنا انك انت الغفور الرحيم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. بيدك الخير انك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والاخره ورحيمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. اللهم ارحمنا رحمه من عندك تغنينا بها عن رحمه من سواك. اللهم يا واسع المغفره اغفر لنا. اللهم ان رحمتك اوسع من ذنوبنا وان مغفرتك ارجع لنا من اعمالنا فاغفر لنا وارحمنا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول او عمل ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب اليها من قول او عمل. اللهم انا نسالك رضوانك والجنه ونعوذ بك اللهم من سخطك ومن النار. اللهم انا نسالك ايمانا لا يرتد ونعيما لا يفنى ومرافقه النبي محمد صلى الله عليه واله وسلم في اعلى جنه الخلد. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه واله وسلم ونعوذ بك من شر ما عاد به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه واله وسلم. ونسالك ان تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم احفظنا بالاسلام قائمين واحفظنا بالاسلام قاعدين واحفظنا بالاسلام راقدين ولا تشرك بنا الاعداء والحاسدين. يا ولي الاسلام واهله لا تنزعنا منه حتى تقبضنا ونحن عليه يا ذا الجلال والاكرام. اللهم يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين فرج هم المهمومين بالمسلمين نفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم اقض دينهم واغنهم من الفقر يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم بشفائك وداوهم بدوائك. اللهم وعافهم من بلائك. اللهم واجعل ما اصابهم خير لهم ولنبيهم في الدنيا والاخره. اللهم ولا تكلهم الى انفسهم طرفه عين
المسلمين للعمل بكتابك وتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وآله وسلم. يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك، ونسألك اللهم من كل خير خزائنه بيدك. اللهم اجعلنا من الذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان. اللهم اجعلنا من الذين آمنوا ويذكرون نعمتك عليهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.